نجمة. La classe de la FM. الآن عندنا فارق مريح. الآن مستقبل الفريق ومستقبل البطولة في النجم الرياضي الساحلي، إن شاء الله بالتركيز وإن شاء الله باللعب وإن شاء الله ما عندناش ضغط، أقل ضغط من الفرق الأخرين. بقدرة الله فما كان الخير، وإن شاء الله السنة هذه سنة التسعينية، إن شاء الله سنة التتويج إن شاء الله. ان شاء الله. ظل احنا في ال classement تاع الاولى، donc احنا نخدموا على رواحنا، ما يهمناش في الجمعيات الاخرين، مسيرنا بين يدينا، نربحوا ماتشواتنا وان شاء الله on sera champion ان شاء الله. انا نخمو ديما match par match. كيما شفت معناتها ارتحت انا deux matchs الاخرانيين، في الرجعة لقيت روحي من الاول درجين بعيد شوية على ال rythme. Passe البونتو، bon الاولاد الكل خدمناه، passe البونتو، ان شاء الله نكملوا في سلسلة انتصارات. حتى l'Espérance كان ما خسرتش ماتش اليوم، نحن ماشيين لتونس ماشيين على ثلاثة نقاط تاعنا، من بعد match l'Espérance زاد ماشيين على ثلاثة نقاط باش نكملوا سلسلة الانتصارات تاعنا في البطوله، وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. معناتها اول حاجة مبروك علينا الفوز، نتصور ثلاثة نقاط ما كانوش سهلين contre فريق كان محترم اللي هو الترجي الرياضي السوسيسي. الحمد لله، نتصور الفرق تو بعد علينا مع l'Espérance وصفاقس. ان شاء الله يا ربي معناتها نكملوا في المنوال هذايا. نتصور partie ماهيش سهلة contre l'Espérance، وبقدره ربي ان شاء الله كان نربحوا تنجم تكون معناتها 70% البطولة ان شاء الله في سوس ان شاء الله. Les trois points، خاطر فعندك des adversaires يتبعوا فيك من تالي. الحمد لله عملنا اللي علينا، ماركينا بونتو بركة، عرفنا كيفاش نستحفظوا عليه للاخر، اللي جاب لنا trois points مهمين برشا. تو نخموا في الماتش الجاي اللي هو ماتش ترجي، ان شاء الله نمشيو باش نربحوا، باش كي تربح غادي بقدرة ربي تزيد ترتاح اكثر وتقل pression ان شاء الله. راجعين معناها من voyage تعبنا فيه برشا، رحله بالرغم كان vol spécial، لكن حتى وقت النوم يظل تعبنا فيه شويه. L'essentiel اليوم معناها 3 points يخليونا معناها منافسين جديين على البطوله، مازال ما تلعب حتى شيء. الحمد لله يا ربي، توا معناها victoire يخلينا نخدموا في ظروف طيبة ان شاء الله مقابل الترجي.